سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. ازول فلاكم تاتي حدايا، ان شاء الله بخير. ستيليمت اساكي بوغا كنت une recette, un cake au citron بالعاليث. اليوم جبت لكم وصفة كيكة بالبرتقال بمقادير جد بسيطة. تبعوا معايا الوصفة وتشوفوا. هنايا عندي ثلاث حبات بيض، ثلاثة ملالين، كاس ناقص اصبع سكر، الكاس نقص غاس اضا ذكية من السكر، مغرفة كبيرة la vanille وقرصة ملح. ثاون جاي ثم ثم شطوح تشور مليح la vanille اكل شطح الملح. هنايا نخلط مليح المكونات كيما راكم تشوفوا. نزيد كاس غير ربع زيت، نضيف الزيت بشويه. ذاكيا حدايا نرني غاس الكاس غير ربع من الزيت. نخلط كامل المكونات. هنايا وصفة جد بسيطة والبنة روعة. زدت هنايا une boîte تاع ال yaourt nature، راني غاس boîte ال yaourt nature. نخلط مليح. نص كاس عصير البرتقال، ذاك حدايا نرني غاس نص الكاس نتشينا. اكل ال zeste ال citron، هنايا ضفت ال zeste مبشور البرتقال. نخلط مليح المكونات. نضيف الفارينة مع كيس خميرة كيميائية. هنا زدت الكاس الاول مع كيس خميرة كيميائية، ذاكي غاس الكاس امزوار الفارينة اكو la levure chimique. نخلط مليح. يعني وصفة جد جد بسيطة، جربوها ما راحش تندموا. هنايا جبت ال moule تاع الكيك، درت له الزبده بغد ال moule ني حذاين اري غاس شويه la margarine ديال القاعه، راني غاس تاع جيت السكر كيما راكم تشوفوا. ضفت لها مغرف تاع السكر في ال fond تاع ال moule، وزدت شرائح البرتقال. هنايا ستفتهم كيما راكم تشوفوا. راني غاس حذاين les tranches اكيا نتشينا ديال القاعه. وهنايا نفرغ الخليط. نحطو في ال four على درجة حرارة 180 درجة. هنايا كي خرجتو شوفوا كيفاش جا روعة، واحد البنة واحد الخفة. شوفوا في القاع كيفاش جا مكرمل مع les tranches تاع ال citron. ولي مثاثي حدايا نمشي ديفار سواده. ريغا شطوح la noix de coco سيتروفان. هنايا ديكوريتو بشويه تاع la noix de coco، جا بزاف خفيف وبزاف بنين. هنايا مع الموسم تاع البرتقال جربوها ما راحش تندموا. هنايا بعد ما قطعتو شوفوا كيفاش جا بزاف خفيف، واحد البنه تاع تشينا روعه. وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تعجبكم الوصفه، جربوها وخلوا لي j'aime و commentaire، والى وصفات اخرى ان شاء الله. مع السلامه.